كنتمنى انكم تكونوا كاملين بخير وعلى خير. دونك اليوم ان شاء الله غادي نكونوا في لايف جديد اللي كنتمنى انه يعجبكم. شحال هادي ما درنا ان لايف انصامبل، دونك جيسبيغ انكم تكونوا في الموعد. واخا راه اون با فيكسي دو طون، مي راه تبارك الله عليكم جو بونس كو راكم غادي تكونوا في الوقت. يعني غير فاجئتكم وصافي قلت ندير ان بتي لايف، يعني نوريكم كلكو زارتيكل اللي كاينين، سنيسات بوندونتيف، دي بوكل، دي براسلي، يعني كاين ان بو دو تو ان شاء الله. دونك مرحبا بكم، نيزيتي با دو بارطاجي لو لايف. حاولت نختار واحد الوقت اللي غادي يكون في الليل باش كوم سا كلشي يكون ديسپونيبل، كلشي يكون في الدار باش كلشي يقدر يتفرج. مرحبا بكم كاملين. دونك بالنسبه لي اول مره كيتقداو عندنا اوني بيجوتري اميره اللي كنتوجدوا في مدينه ستات، بالضبط في زنقه دهيبيه رقم 61. تنديروا لكم لا ليفريزون غراتويت بارتو في المغرب. دونك بيان سور راه اوني لايف سور فيسبوك اي سور انستغرام، داكشي اش كتشوفوني مره كنشوف هنا مره كنشوف هنا. دونك مرحبا بكم، جيسبر تكونوا كاملين في الوقيته. راه تبارك الله عليكم فوزيت توب. عافاك دي بوكل كاري سي فو بلي. لاله ميرا مرحبا افيك بليزير. ديجا موجوده واحد لو موديل، وراه عندي دوطخ موديل لا بغيتي دوزي عندي سور بريفي نوريهم لك. فوالا هذا هو لو موديل اللي قلت لكم موجوده ليك دابا. هانتي كيجيو فيهم كاري، هذا ستيل ديامون صراحه كيجيو غزالين كلهم صفرين اون اور جون. لو موتيف كيجي كاري هانتي جو بونس راه كيبان مزيان. هاد الطريقه ديال السده ديالتو كيفاش دايره، اي سون تري سوليد، هادو كيجيو زوينين في البيسه. وحتى الا بغيتي ان انصامبل ديالهم زعما اللي كيجي معاهم راه ديسپونيبل. السلام عليكم. سلام لاله ليلى، نورتي مابيل، الله يبارك فيك لاله الاولى الله يخطيك، شكرا بزاف. السلسله ديال نيلو رقيقه بشحال؟ لاله ماريا بالنسبه للسلسله ديال نيلو دايره 600 درهم. تبارك الله عليك لاله شيماء. سي انتصار دو تيطوان منوراكم توجور، الله يبارك فيك لاله انتصار الله يخطيك، شكرا بزاف، مرحبا بك، الله يبارك فيك. ها نتوما بالنسبه لهادو سي دي بوكل كاري اللي داير الثمن ديالهم شي 3200. هادو تقال، دونك هادو راه تقالين البنات، دايرين شي 3200 3200 درهم. هادو بالنسبه للسيده اللي سولاتني على لي بوكل كاري. كوكو شيماء الغزاله، كوكو اختي خديجه صافا لاباس عليك؟ اش هاد الغبور؟ اختي هادو شحال فيهم من غرام وشحال البري ديالهم؟ لاله ميرا بالنسبه لهادو البري ديالهم شي 3200 3200 درهم 64. الله يسهل عليك، اللهم امين اخي، مرحبا. واش ذهب ولا نقرا؟ لا حنا كنبيعوا الذهب عيار 18 كاره اللي كيتباع في المغرب كامل، صوف كو حنا تنحاولوا نديروا لكم يعني دي زارتيكل اللي تيكونوا جديده شاك فوا وتيكونوا ا بيتي بري، او ميم طون تنديروا لكم دي بروموسيون اي دي طومبولا. مرحبا بكم. دونك جيسبر تكونوا شفتوا الفائزات اللي كانوا في الطومبولا اللي فاتت، وان شاء الله راه غادي تكون طومبولا اونكور اون فوا في هذا الشهر. يعني كل موا غنبقاو نديروا لكم طومبولا. دونك ديجا دابا هذا الشهر هذا ان شاء الله راه اون فالونسي واحد لا طومبولا اخرى. اي واحد تقدع لنا بيان سور سور بلاص ولا في انترنت راه كيدخل اوتوماتيكمون. سلام زين حبيبه، الا بغيت ندير سميه شحال اختي؟ لاله جميله وعليكم السلام مرحبا. بالنسبه للبرينون كيبدا من 1500 درهم، يعني 1500 درهم الا كانت سنيسه رقيقه، وكيوصل حتى ل 2500، يعني على حسابك انت والسنسه اللي بغيتي. لا بغيتي سنيسه ديال الكورميت راه داير الثمن ديالها شي 1800 1900 درهم بالسميه. مرحبا. دونك على بركه الله جو لونسي ان شاء الله لي زارتيكل اللي غادي يكونوا معنا اليوم. الوغ اول موديل عندي هاد لاشين بوندونتيف اللي كتجي فيها لا مامون مع لو بيتي بيبي. هانتوما هذا لي في سي لو بروميير موديل، كتجي فيه سنيسله هادي فيه لا مامون وكتكون هازه لو بيبي ديالها، جو بونس راه باينه. هانتوما اي فيه واحد لو سيركل اللي تيكون سيرتي من جناب. لو بوندونتيف راه صحيح، اي لاشين اللي فيه راه رقيقه. مساء النور شيماء. مساء النور اختي هند، صافا لاباس عليك؟ كلشي مزيان؟ مرحبا. هانتوما هادي سي كيف قلت لكم بوندونتيف ديال لا مامون هازه لو بيبي، وسنيسه اللي كتكون فيهم نيلو، سنيسه رقيقه ديال نيلو، يعني سنيسه ديال دائما خفيفه بوغ تو لي جور. دونك هادي البنات دايره 1300 درهم 26000 ريال ابوبخي 130 اورو تقريبا. بغيت بغاسلي ما يفوتش 3000 درهم. لا صباح راه موجود لك هنا كيلكو بغاسلي في داك لي زونفيرون تيكونوا فليكسيبل، راه كاينين انا غنوريهم لك. فوالا نتوما عاد باش كاين عندي هاد لو موديل ديال لاشين بوندونتيف الخميسه. هانتوما لو بوندونتيف ديال الخميسه كيكون سيرتي من جناب. البوندونتيف راه صحيح ملي كتوركو عليه راه شاد فراسو. فوالا وسنيسله كتجي رقيقه. لاباس الحمد لله منوره الشاشه، الله يبارك فيك اختي هند الله يخطيك.
هاد البوندونتيف وصلتني اليوم فنه، عجبتني. الله يبارك فيك لاله ليلى، بصحتك وراحتك، الله يبارك فيك، الله يخطيك. هانتوما لو بوندونتيف تيجي على هاد الشكل، راه صحيح. اي لاشين اونكور اون فوا ديال النيلو اللي كتكون رقيقه، يعني النيلو كتكون رقيقه ماشي صراحه كتكون صحيحه ديال طول لي جور. النيلو راه خفيفه وديال دائما، طونك ما تجرش بالجهد راه ما تخافوش منها. هانتوما عاد باش كاين عندي لو موديل ديال هاد لاشين كتجي فيه لو بوندونتيف ديال آية الكرسي. هادو تا هما يلاه خدمناهم. هانتوما تيجي فيه البوندونتيف ديال آية الكرسي، ما عرفتش كيبان لكم مزيان. فوالا هانتوما كيجي فيه بوندونتيف آية الكرسي، كيجي على شكل كاري صحيح قاصح ديال دائما، وراه كامل هنايا كيجي سامبل ومكتوبه فيه آية الكرسي ومشبك هنا من الجناب، يعني راه صحيح صراحه. نحاول نقرب مازال باش تشوفوا مزيان. هانتوما جيسبر دابا يكون باين ليكم اكثر. هادو راه ماشي لي بوندونتيف لي خفاف، هادو لي بوندونتيف لي قاصحين تري تري سوليد، ولا شين ديالتهم رقيقه، يعني الا بغيتو شين آية الكرسي اللي كتكون بوغ طو لي جور. دونك هادو البنات دايرين 1600 درهم، 32000 ريال، ا بو بري 160 اورو. فوالا جيسبر ان الناس انستغرام تا هما يكونوا كيشوفوا مزيان. دونك هادو 1600 درهم، 1600 غرام. عندي فيها حتى لو موديل سيركل. هانتوما لو موديل سيركل حتى هو تيجي على هاد الشكل السيركل ديالو داير مشبك من الجناب، اي في آية الكرسي الوسط. لاشين ديالتو كتكون نيلو رقيقه، فوالا شين ديال نيلو رقيقه ولكن صحيحه ديال دائما، وتا لو بوندونتيف راه قاصح البنات. لا دونك هذا حتى هو داير 1600 غرام، 1600 درهم، 32000 ريال. هذا ما شفتش البري ديالو، شوفي لي دي زانسامبل سي تو بلاي اختي هند. بالنسبه لي زانسامبل صراحه ما موجداهمش ليكم اليوم، دوزي عندي ان شاء الله سو بريفي، سينون في اللايف جايين غادي نديرهم. سلام شيماء. لو بري دو سوطوار لا روان بالنسبه لو سوطوار ديال كلوي داير 7200 درهم. 7200 هذا لا غير 7000. دونك هذا البنات راه 7000 درهم، 7000 غرام. دونك تيجيو فيها هكا دي بوندونتيف كلوي على هذا الشكل، تيجي ديال دائما صراحه خفيف. 1800 دونك هذا البنات 1900 لا 1800. دونك هذا البنات بالنسبه لابا كارتي اللي لابسه لكم، هانتوما داير الثمن ديالها 1800 غرام، 1800 درهم. هانتوما كلها فيها ديفيس، كلها ديفيس دايره 1800 درهم، 1800 غرام. كنحاول نحيد الفوكس. هانتوما كنحاول نفوكسي بلوطو حيت كيبقى يضرب داك البيوضه. فوالا جوبونس دابا مزيان. هانتوما هنا راه لابسه لكم معاه ان براسلي كارتيي كلو اي فان كليف. شفتوا براسلي كارتيي كلو فان كليف. بيان سور الفان كليف راه داير الثمن ديالو البنات 7000 درهم، 7000 غرام صحيح. عندي لو كلو الوسطاني، هذا الكلو داير 5000 درهم، مي نورمالمون الكلو راه كيبدا من 3200 على حسب كل واحد فيكم والبيدجي ديالو. دونك لو كلو راه كيبدا من 3200 الفوق، فيه الخفيف فيه الغليظ. نتوما اي عندي هاد لو براسلي ديال كارتي فيه فيس حجيره، فيس حجيره. نحاول نديكاجي هاد التيشيرت. هانتوما عندي لكم هذا فيه فيس حجيره، فيس حجيره كامل، وجاي داير الثمن ديالو 5500 درهم اللي هي 110000 ريال. صراحه هاد لونسامبل كيجي غزال. بقى لي شيماء غير الفان كليف. وي اختي خديجه مرحبا، قبل الفان كليف ان شاء الله راه غيجيك زوين مع لي بغاسي اللي خديتي. هاد لا كومبينيزون البنات ديال كارتيي كلو اي فان كليف صراحه كتبقى بوغ توجور، يعني انديمودابل صراحه. يعني الا بغيتو هكا 3 بغاسي يكونوا ديفيرون، من الاحسن تاخذوا هكا كارتيي بلوتو ديال فيس كلو اي فان كليف، راه انديمودابل تيبقاو دائما، و ميم طون تيعطيو شكل زوين وصحيحين، يعني بوغ تو لي جور. فوالا اختي لويزات واش عندك؟ لاله هاجر بالنسبه للويزات عندي مع السلسله، يعني كتكون السلسله مع اللويزه ديالها، مي جو بونس لويزه بوحديتها عندي كلكو موديل، عندي كلكو موديل. غير دوزي عندي ان شاء الله، دوزي عندي غير سور بريفي نوريهم ليك بوحديتهم. لي سوطوار سي تو بلاي لالا فاتيه. بالنسبه لي سوطوار بوحديتهم صراحه ما موجداهمش، يعني لا لابسه واحد ديال كلوي، مي سينون غير دوزي عندي الواتساب، هو ايبانغلي عندك هنا، غير كليكي عليه غادي يديك ديريكتومون الواتساب، تماك ديك الساعات نوريك كاع لي سوطوار اللي عندنا راه كاينين.
الوغ ندوز ان شاء الله السنيسله الاخرى حتى هي ديال ايات الكرسي. تقبلوا قديو هانتوما السنيسله الاخرى اللي عندنا هي هادي. دمتم دائما متالقين حبيبتي. الله يبارك فيك لاله نازال كيم لهلا اختك، شكرا بزاف. هانتوما جو بونس راه باينه. هادي حتى هي كيجي فيها ايات الكرسي وكتجي بيان سور لو موتيف ديالها صحيح بوغ طو لي جور. فوالا هانتوما راه كتجي ديال دائما حتى هي صحيحه ولو موتيف راه قاصح. دايره 1600 درهم، 32000 ريال. فوالا 32000 ريال ابوبخي 160 اورو. سيل فو بلي لي غورميت دي بول. بالنسبه لي غورميت ديال لي بول راه كاينين، دونك كاينين الرقاق وكاينين الغلاض. غير دوزي عندي ان شاء الله سور بريفي تا هما نوريهم ليك. مرحبا. دونك بالنسبه لي غورميت اللي انا موجوده لكم اليوم عندي هاد لو موديل، راه انا ديجا لابساه. عندي هاد لو موديل البنات كيجي اونيك صراحه. فوالا باش تشوفوها مزيان. هانتوما عندي هاد لو موديل البنات كيجي غزال. دونك هذا باش زوين فيه كوتي هنايا غادكو على شكل غادكو، هنايا كيجي قشيوشات. شفتوا يعني فيه كوتي غادكو كوتي قشيوشات، ونازلين منه هكا قليب اللي تيكون غليظ وصحيح تري سوليد. ومن هاد لو كوتي هذا كتجي فيه واحد الكويره. وشوفوا السداده ديالته قداش يعني كبيبره، وتقدروا تسدوه فين ما بغيتو. هانتوما يعني كيف قلت لكم النص ديالو غادكو النص ديالو قشيوشات. فوالا جيسبيغ يكون باين لكم مزيان. نص غادكو نص قشيوشات، كيجي غزال بوغ طو لي جور صحيح اونيك. دونك هذا البنات الثمن ديالو داير 4300 درهم، 4300 درهم، 86000 ريال. كنا جبنا لا غيفاج الاول كان بشي 4000 مي هذا جا ثقيل. لا غيفاج الاخراني راه جا ثقيل. هانتوما في كوتي سيرتيي هنايا الوسط. صراحه غزاله هاد لا غورميت، سان كود كار حتى تجي زوينه. فوالا دونك اي حاجه عجبتكم البنات يسوفي انكم تسكرينيو لو موديل تدوزو عندي سور بريفي ان شاء الله باش نشوف لكم واش راه ديسپونيبل ولا لا. لا فونت سو في اونيكمون او ماروك. وي لا بالنسبه نورمالمون لا ليفريزون سو في جوست او ماروك. مرحبا. بالنسبه للناس اللي عايشين خارج المغرب كنصيفطوا ليهم لي زارتيكل ديالهم لا فامي اللي عندهم هنايا. Donc ils peuvent passer le paiement hors Maroc, mais la livraison se fait juste au Maroc. شحال فيس اكلو لي لابسه لاله نادين وصال. مرحبا. دونك بالنسبه لهاد لو بغاسلي ديال لو فيس داير 5500 درهم، 110000 ريال. هذا الغليظ كاع. وعندي الوسطاني ديال لو كلو هذا داير 5000 درهم، وكاين اللي قل منه. دونك هو راه سا كومونس دو 3200 تقريبا، يعني ا بارتير دو 3200 الفوق. عندي هذا ديال 20 كليف. هانتوما عندي هذا ديال 20 كليف داير 7000 درهم، 7000 درهم، 140000 ريال. هانتوما لي 3 موديل انصامبل كارتيer كلو اي 20 كليف. كارتيer plutôt le vis 5500، لو كلو 5000 درهم هذا اللي لابسه انا، اي لو 20 كليف 7000 درهم، 7000 درهم. فوالا عندي كذلك في لي غورميت هاد لو موديل هذا ديال قشيوشات. فوالا عندي هاد لو موديل هذا ديال قشيوشات كيجيو فيه دي موتيف كبارين. هاد لي موتيف ملي كتوركو عليهم تيبومبيو شي شويه، مي لاشين ديالتو نتوما كيفاش دايره غزاله وصحيحه، يعني تري سوليد. السنيسله ديالتو راها تري سوليد، مي لي موتيف كيبومبيو شي شويه، يتحافظوا عليهم يبقاو لكم مزيانين. تا هو نحاول نوري لكم كيفاش كيجي في اللبسه. فوالا البنات هانتوما كيفاش كتجي في اللبسه على هذا الشكل، فيها قشيوشات هكا نازلين من اليد. كيبقى يهرب ليا الضو بزاف. لا راه عندك انت غير فالتيلي. فوالا بالنسبه لي موتيف راه صحيحين كيف كتشوف، بليتو كيبومبيو شي شويه، وسنيسله راها صحيحه اللي فيه. داير 4500 درهم هاد لا غورميت قشيوشات، 4500 درهم، ابوبخي 450 اورو. العرض ديال بغاسلي فيس عافاك شحال شيماء. لاله هناء واش ما فهمتش واش هاد الفيس اللي دويتي عليه زعما شحال فيه هنايا في العرض ديال الزواقه ولا القياس، ما عرفتش. الا كان العرض انا نشوف ليه.
عرفت في 0.5 كتكون فيه ياك ولا 0.6 الموين كاين ما بين 0.5 0.6. وي بالنسبه للعرض ديالو كتكون فيه ما بين 0.5 0.6. هانتي هاد العرض ديالو من هنا فيه ما بين 0.5 0.6 سنتيمتر. السلام عليكم اختي شيماء. وعليكم السلام لاله ماما جاد، مرحبا. نكملوا ان شاء الله مع لي براسلي. دونك عندي لكم هاد لي موديل دو براسلي. بالنسبه لي بغا ان سول غنحاول حتى هما نلبسهم لكم في هاد الجهه هادي باش تشوفوا مزيان. كاين اللي كيبغي ان سول براسلي مي ا بوتي بودجي، نحاول نشوف لكم بحال هاد لو موديل. شوفي هذا هانتوما لي في. بالنسبه لو براسلي ها هو كيفاش كيجي. هانتوما لي في بالنسبه لو براسلي كيجي على هذا الشكل غزال. داير الثمن ديالو 2500 درهم، 2500 درهم البنات. براسلي رائع، كيجي رقيق من اللور مي راه بوغ تو لي جور صراحه صحيح واخا رقيق. كيجينا كله سيرتي وفيه واحد الديزاين زويون هكا بحال الاس. هانتوما شيماء سي تو بلاي موديل 3 دمالج. لاله جنات اسيل مرحبا. دميلجات كاينين عندي واحد لي موديل يلاه خدمناهم، دوزي عندي سوق بريفي نوريهم ليك. تيكونوا فيهم ثلاثه نيت. فوالا كيديروا تقريبا شي 13000 درهم ياك شي 1,060,000 تقريبا. هادوك الدميلجات بثلاثه مخدومين بلديين. عندي لو براسلي كيجي على هذا الشكل رقيق، داير الثمن ديالو 2500 درهم. 2500 درهم 2500 درهم 50,000 ريال. هاد لو براسلي هانتوما. عندي دوطخ موديل نحاول نوريهم لكم حتى هما. ثمن الكلو الفيس اللي في يديك اختي شيماء. لا ماما جد وي مرحبا. بالنسبه للكلو داير 5000 درهم ولو فيس داير 5500 درهم. حاولي تحلي لي هذا بريك. بغاني هذا مابقاش باغي يتحيد. هانتوما نحاول نوريهم لكم. لاله ماما جاد نوريهم ليك دابا تو دو سويت. هانتي بالنسبه للكارتي هو هذا الفيس هو هذا داير 5500 درهم اي لو كلو داير 5000 درهم. وعندي بيان سور الكلو اللي قل منه كاين اللي كثر منه، كيبقى على حساب كل واحد فيكم ولو بودجي ديالو. يعني هاد لي 3 بغاسلي راه تنخدموهم سور كوموند في اي عرض بغيتو في اي قياس بغيتو. دونك لي بغاسلي ديال الكارتي راه كيتخدموا في اي طاي بغيتوها. لو كارتي لو كلو لو فان كليف يعني لا كومبينيزون تتخدم حتى لا بغيتو غلاض بزاف نخدموهم غلاض، بغيتوهم رقاقي تخدموا راه ماشي مشكل. فوالا السلسله اللي في عنقاك بالنسبه لهاد السنيسه دايره 7000 درهم. سوطوار كيجي طويل داير 7000 درهم 7000 درهم ديال كلوي. هانتوما 7000 درهم 7000 درهم. الكورمات اللي لابسه لاله حسنه بالنسبه لهذه ديال القشيوشات داير الثمن ديالها 4500 درهم 4500 درهم. هانتوما 4500 درهم. كاينه هذه دونك هذه فيها رادكو فيها او ميم طون قشيوشات. شفتي او ميم طون هي رادكو او ميم طون قشيوشات دايره 4300 درهم 86,000 ريال. وكاينين هاد لي دو. عندي هاد لو دوزيام براسلي حتى هو هذا 3500 ياك. وعندي هاد لي موديل هذا هانتوما كيفاش داير حتى هو رقيق داير 3500 درهم. رقيق ولكن صحيح ديال طولي جور حتى هو موديل ديالو غزال رومي. داير 3500 درهم 3500 درهم 70,000 ريال. الثمن ديالهم بثلاثه. لاله وفاء واش كدوي لي على الثلاثه واش هاد لي بغاسلي ما عرفتش شنو اللي دويتي عليهم بالضبط. المهم الا كان هاد لي بغاسلي راه الكارتي كيف قلت لكم فيس 5500 5500 لو كلو 5000 درهم اي الفان كليف 7000 درهم. هادو كيف قلت لكم تيبقاو دي بري لي فاريابل كيختلفوا على حسب يعني الا كاين مغلظ كيتقاموا بكثر، الا كانوا ما قل منهم راه كيتقاموا بقل، وعاوتاني كيبقى ديبون ديال القياس.
دونك هادو انا كنعطيكم لو بري ديال اون تاي ستاندار. ابري كيبقى اللي عنده قياس كبيره كيكونوا زايدين في الثمن، اللي بغاهم غلاض تيكونوا زايدين، اللي بغاهم رقاق تيكونوا موان شير. دونك تيبقى على حسب كل واحد فيكم ولو غو ديالو. مرحبا، هما راه كاع القياسات كيتصاوبوا فيهم. دونك فوالا بوغ لو براسلي هو هذا تيجي غزال. ها نتوما شوفوا الشكل ديالو زويون، وداير الثمن ديالو 3500 درهم، 3500 درهم، 70000 ريال. نحاول نوريكم حتى لو موديل الاخر ديال شوبار. ورينا خوات مختي لاله مريم علاوي. وي مرحبا، انا دابا نوريهم ليك تو سويت، نساليو غير مع لي بغاسلي ان شاء الله ونوريك لي باغ. دونك عندي هاد لو بغاسلي ديال شوبار. بالنسبه لي ديجا عنده مثلا طقم ديال شوبار وبغا يكملو، راه عندي هاد شوبار بغاسلي ديالو. ها نتوما تيجيو فيه كويرات هكا دوورات في البياض في الصفار. هذا لو بغاسلي صحيح كيف كتشوفوا ملي كتوركوا عليه راه صحيح ديال دائما صحيح بوغ طو لي جور. وبالنسبه للثمن ديالو شوف لي هذا وي تبان كات. ها نتوما لي في الا بغيتو تسكرينيو اي موديل عجبكم باش دوزو عندي سور بريفي ان شاء الله. شحال 4600 هذا البنات؟ 4600 درهم، 92000 ريال، ابوبخي 460 اورو. اختي سولتك على سلسله غورمات رقيقه وقصيره. اختي مريم بالنسبه للسنيسه ديال الغورمات كتبدا من تقريبا من ديك 22 24. سي تري جولي. الله يبارك فيك لاله الاخ حسن، الله يبارك فيك، ميرسي. الوغ هذا تا هو بغاني. ونوريكم دابا لي موديل اللي تيجيو شويه تقال ديال البغاسلي. دونك عندي هاد لو ستيل هذا كيجي ان سول مي بحال فيه 3 غورمات خريشيشات اللي في يديك. لاله ام صلاح الدين مرحبا. عندي ديجا هاد لو موديل الاولاني اللي كيجيو فيه قشيوشات هكا، فوالا كيجيو فيه قشيوشات على هذا الشكل، داير 4500 درهم، 4500 درهم. السنيسه ديالته غليظه ولي موتيف كبار وكيبومبيو شي شويه، 4500 درهم. وكاين هاد لو دوزيام موديل هذا كيجي فيه مواتي غادكو ستيل ديال غادكو اي مواتي هكا بحال شوبار، يعني قشيوشات كيجيو فيهم هكا دي موتيف نص هكا ونص هكا، كتجي غزاله هذه تاهي في الفيس. اي عاد باش عندي لو بغاسلي لو فامو بغاسلي اللي كيجمع هادو بجوج. دونك سوا تلبسوهم هكا سيباريمون، سوا بحال هكا سيباريمون كل واحد بوحديتو كيجيو زوينين، سوا كتاخدو ان سول اي فيه لي 3. فوالا دونك هذا ان سول كيجي فيه لو كلو كارتي سامبل اي فيس سامبل اي فيس سيرتي. هانتوما من اللور كيجي مشبك على هذا الشكل، الشبيكه ديالته غزاله صحيح و تري سوليد. اي من هذا لو كوتي هذا كيجيو فيه لي 3 بغاسلي مع بعضياتهم، راه صحيح فريمون لي تري سوليد. وداير الثمن ديالو 1,20,000 ريال، 11000 درهم، ابوبخي 1100 اورو. دونك هذا راه جامع لي 3 مي ما معاوش 20 كليف، جامع غير لي دو كارتيي سامبل اي سيرتي والاخر لو كلوب. هانتوما ممكن توريني شي سنيسه ديال شاك جور ا بيتي بري؟ لالا زين اون ليم. وي مرحبا، ما كاين حتى مشكل. هو ديجا صراحه دوزت لي موديل دو شان، ان شاء الله قدرتي تعاودي له لايف. سينون دوزي عندي النيميرو ديالي ديال الواتساب هو هذا، كليكي عليه سور بلاص غادي نصيفط لك لي موديل اللي عندنا ديال لي شان. راه عندنا تقريبا سا كومونس دو 650 درهم الفوق. فوالا ونوريكم دابا لو موديل الاخراني حتى هو ديال البغاسلي. بغاسلي اكس سيل فو بلاي. لاله سميره بالنسبه لو اكس ما عرفتش الصراحه واش باقي عندنا، كنظن باقي عندنا شي واحد. الا بوسيبل دوزي عندي سور بريفي تا هو نوريه لك. لو كلو سول لاله سعاد بالنسبه لو بغاسلي كلو سا كومونس دو 3200 درهم الفوق. دونك لو بري ديال لو كلو كيبدا من 3200، تيبقى على حساب شاكان وسون بودجي، يعني كنخدموا من 3200 حتى لانفيني، يعني شحال ما بغيتي. هانتوما هاد لو موديل. دونك هذا تا هو ديزاين زويون، كيجيو فيه الفيليلات هكا في الجناب، اي هنايا كيجيو فيه دي فيس.
موديل ديالو جديد وغزال قاصح حتى هو وصحيح. هادو كلهم سي دي موديل تري سوليد كيجيو فيه فيليلات او ميم طون مع لوفيس. هنايا من القدام تيجي عريض، هنايا من اللور تيجي سامبل ورقيق. وبيان سور من ناحيه الصحراء ما نذكروش. الثمن ديالو داير 7200 درهم، 7200 درهم، 144 الف ريال. واش كتصيفطوا لانزكان؟ وي لا كنصيفطوا لجميع المدن المغربيه، يعني فيما كنتي كنصيفطوا لك. مرحبا الله يا ودي. شوف هذا تا هو سي بون. دونك دابا ندوزو لكم ان شاء الله مع لي باغ. دونك عندي لي باغ دو مارياج، لو موديل ديال كارتيer، لو فامو موديل كارتيer سوليتير اي اليانس. هانتوما تجي لهاد الشكل ديال طولي جوغ البنات، غزال رقيق مي تري سوليد، تري سوليد او ميم طون تيبان يعني عاطي واحد ليكلا غزال، تيبان بحال دي ديامون. هانتوما سوليتير اي اليانس. هذا البنات راه داير 1800 درهم، 1800 درهم، 36 الف ريال. وجبنا واحد اخر حتى هو كارتيer بحالو مي موان شير عليه، تقريبا بحالو. نوريه لكم فيه غير دي بتي ديتاي اللي مختلفين. فوالا دونك بالنسبه اللي كانوا باغينو موان شير راه خدمنا هذا حتى هو سي اون باغ دو مارياج كارتيer مي هادي سوليتير ديالها سامبل ما فيش الحجر، غير هنا الفوق اللي فيه الحجر، لو غاست كامل كيجي سامبل ورقيق على الاخر. هانتوما حتى هو راه الي تري سوليد ديال دائما صحيح. 1500 درهم، 1500 درهم. شحال غوميت خريشيشات؟ بالنسبه لهذه اللي فيها قشيوشات هكا كبار داير الثمن ديالها 4500 درهم، 4500 درهم. هادي 4500 درهم، 4500. وكاينه هادي هانتوما، كاينه هادي نصها قشيوشات نصها غادكو دايره 4386، 4300 درهم. الوغ نكمل ان شاء الله مع لي مارياج. عندي لكم هاد لو سوليدير الغزال اللي كيجي اون اور بلون. بالنسبه لعشاق لور بلون هانتوما الي اون اور بلون كاري سامبل رقيق اي تري سوليد. هانتوما سي موديل تا هو تري سوليد طوندونس. عرفتي سورتو اون فاس كيبان غزال. جو بونس كو دابا في لا فوتو ما يعطيش مزيان، مي اون فاس راه الي تري جولي. هانتوما كاري وداير الثمن ديالو 1300 درهم، يعني دايرين له ان بوتي بري 1300 درهم، 26000 ريال، à peu près 130 euros, mais il est en or blanc. Voilà. عندي ان اوتر حتى هو كيجي غزال، هذا رقيق عليها البنات، كيجي حتى هو رائع سوليتير، حتى هو اون اور بلون رقيق وصحيح، وداير الثمن ديالو 1200 درهم، 24000 ريال. فوالا. منين كتقراي من الصباح انا كنسول باغا نشري واحد لختي. لا رميساء سمحي لي بزاف، غير ما قريتش لو ميساج ديالك حيت كيطلعوا ليا بزاف. انت عاودي صيفطي لي لو ميساج انا معاك. مرحبا الله يا ودي. لا رميساء هانتوما لو سوليتير تيجي تا هو اون اور بلون داير 1200 درهم، 24000 ريال. نيك 1200 اي عندي هاد لو سوليتير تا هو اون اور جون داير 1000 درهم، 1000 درهم ابري 100 اورو. هانتوما تيجي رقيق وصحيح. عندي هادو تا هما فيهم دو كولور، فيهم ذهب ابيض اي ذهب صفر. هانتوما انا جبورتيغي لي دو باش تشوفوهم. هانتوما البنات فيهم كيجيو دايرين، فيهم ذهب ابيض اي ذهب صفر. انا هادو كبار عليا مي غير باش تشوفوا. هانتوما دايرين 1700 درهم، 34000 ريال. تيجيو دايرين وصحاح. ها وبيان سور كاين عندي مارياج ديال لا كورون. دونك كيف كتعرفوا البنات ملي كيكون شي موديل رقيق وتيكون خفيف يعني ما صحيحش، تنقولها لكم حيت كيف كتعرفوا علينا حنا الشفافيه الحمد لله. وملي تيكون ان موديل اللي تيكون رقيق يعني رقيق لي فان مي سوليد، يعني سوليد بحال هادو اللي وريتكم دابا لي سوليتير اي سون ترو فان، يعني رقاق
ولكن تري سوليد، يعني هادو على حسابي ملي كتوركوا عليهم فريمون صحيحين. وعاوتاني كاين دي موديل اللي تيبانوا لكم كبار مي كتوركوا عليهم كيتبوطوا. عاوتاني داكشي سا ريست كيسيون دو كونفيونس وصافي. انا الحاجه اللي كنشوفها قدامي تنحاول نقولها لكم سور بلاص، يعني رقيق صحيح سي بون تنقولها، رقيق خفيف تنقولها، يعني الشفافيه هذا هو اللي كاين. مرحبا. اي عندي لو مارياج ديال لا كورون 2400 درهم 2400 درهم ابوبخي 240 اورو. فوالا لي في ما عرفتش كيبان لكم مزيان، هانتوما ديال لا كورون 2400 درهم 48000 ريال ابوبخي 240 اورو. عفاك خاتم ديال الفيليل. ويلا لا بالنسبه للخاتم ديال لو بغاسي ديال الفيليل عندي هو هذا، سينو الا بغيتي فيه غير فيليل واحد حتى هو راه كاين. انت عندي هذا راه بحال داك لو بغاسي اللي كنت وريتكم، شفتي بحال لو بغاسي اللي كنت وريتكم، نفس لا باك ديالو كيجيو فيه فيليلات هنا في الجناب اي فيه لي فيس هنا من الفوق. اختي الثمن ديال ديك السلسله اللي في عنقك بالنسبه لهاد السطوار داير الثمن ديالو 7000 درهم، دونك تيجي فيه 5 ديال لي غلوين 7000 درهم 7000 درهم ابوبخي 700 اورو. دونك فوالا. اي عندي لي بوكل هادو اللي كيجيو بحال غلوين، النص ديالهم مشبك النص ديالهم سيرتي، هانتوما دي بوكل خفاف بوغ تو لي جور، وداير الثمن ديالهم 1500 درهم 1500 درهم ابوبخي 150 اورو. وعندي حتى هاد لي ميني كريول، راه هاد لي ميني كريول تيجيو صغيورين دايرين على هاد الشكل، وداير الثمن ديالهم 1000 درهم 1000 درهم 1000 درهم 20000 ريال ابوبخي 100 اورو. هانتوما وبيان سور ما نساوش دائما لي كوردون. دونك هنا البنات لي كوردون راه عندنا با مال دو شوا، كاينين هادو اللي تيجيو فيهم لي كولور وكيجي لو موتيف، كيجي لو موتيف ديالهم طويل، يعني بحال هكذا بحال شي جعبه هكا طويل، وداير الثمن ديالو 800 ولا 700 700 درهم البنات 700 درهم. هادو اللي في الخضار في لو غوز وفي لو نوار، وهادو اللي فيهم لي بول دايرين 400 درهم 400 درهم. دونك اللي فيهم لي بول 400 درهم، واللي فيهم هاد الجعبه هادي 700 درهم 700 درهم. دونك فوالا لي في جيسبر انا لو لايف يكون عجبكم، انكم تكونوا بيان سور شفتوا لي زارتيكل اللي كنتو باغيين. سينو حنا مجوهرات اميره اللي كنبيعوا الذهب عيار 18 كاره بيان سور اللي كاين في المغرب كامل بلو غوسو بالطابع ديالو، وتنصيفطوا لكم فين ما كنتو في المغرب من طنجه حتى للقويره. وبيان سور راه لا ليفريزون كتكون غراتويت على حسابنا. وبيان سور ما تنساوش راه كنديروا لكم لا طومبولا شاك موا ان شاء الله باش تشاركوا فيها. راه اي واحد تقدى عندنا سوا سور بلاص سوا اون لين راه تيدخل اوتوماتيكمون في لا طومبولا. جو فوز امبراس تري فور. اللي يخطيكم علينا نتلاقاو ان شاء الله في لايفات جداد.